بسم الله. النهارده تسليم جديد ونهاية تحدي جديد. هنوريكم دلوقتي تفاصيل شقة إيجاري بسيطة جدا. احنا موقعنا دلوقتي في طنطا أو موقع الشقة في طنطا. هنوريها لكم وهنشرح لكم بالتفاصيل احنا استلمناها ازاي والنتيجة النهائية بتاعتها بقت عاملة ازاي. الشقة دي إيجاري، شقة بسيطة جدا. احنا استلمنا الشقة دي نص تشطيب، عملنا فيها بعض تعديلات. وهنا كنا عايزين نتكلم بس على نصيحة بسيطة كده بالنسبة للعملاء بتوعنا أو جميع العملاء. نصيحة هتفيدك في حاجات كتير. حاول وانت بتستلم شقتك او بتشتري شقتك بلاش تستلم شقه او تشتري شقه نص تشطيب، لانها حضرتك بتصرف عليها اكتر من المعتاد. هنا الشقه دي شقه بسيطه، شقه جميله جدا. عملنا فيها شغل بسيط جدا في الريسبشن. عملنا فيها متطلبات ان الشقه تكون اداري، حب يأجرها اي مجال كله هيبقى متاح. هنبدأ نشرح لحضراتكم احنا عملنا ايه واستلمنا الشقه دي ازاي وكان فيها ايه، واحنا حاولنا نعلي من كفاءتها في النص تشطيب ازاي عشان نوصل للنتيجه اللي حضراتكم شايفينها. طبعا حضراتكم ما بتشوفوش في الاول كميه المعاناه اللي بتحصل معانا، بنستلم شقه نص تشطيب بس احنا بنحاول على قد ما يمكن ان احنا نعدل منها عشان نوصل للنتيجه اللي حضراتكم بتشوفوها دي. تمام. هنبدا دلوقتي نشرح لكم الوضع كان عامل ازاي واحنا وصلنا بيها لايه. احنا استلمنا الشقه دي كانت شقه متمحره، وطبعا المرحله الاقتصاديه دي بيبقى فيها مشاكل كتير واحنا بنعاني فيها كتير عشان نوصل لنتيجه فيها كويسه. تمام. بدانا بعد ما عدلنا شويه في جناب المحاره، وطبعا احنا معانا تكلفه بسيطه جدا مش عايزين نعلى عليها عشان ما تصرفش الشقه جامد، لان طبعا حضراتكم عارفين المصاريف الايام دي والتكلفه بقت عامله ازاي. طبعا احنا زي ما قلنا احنا بنستلمها نص تشطيب، فطبعا بنبدا ان احنا نشوف الفرش او رصه الفرش ممكن تبقى عامله ازاي، فبنبدا نزود في الكهرباء بتاعتنا، بنبدا نزود نعدل في السباكه، نشوف التوزيع الفرش او التوزيع المظبوط جدا للمكان اللي يديني حريه حركه ويديني مساحه حركه كويسه. في نفس الوقت انا ابقى متواجد في اي مكان، يبقى عندي كهرباء، يبقى عندي فيش، يبقى عندي كل حاجه بحيث ان انا ما احتاجش لاي اسلاك تبقى ظاهره معايا. كمان في الاداري ما يبقاش عندي اي اسلاك في اي حته، الدنيا معايا تمشي مظبوطه. لدرجه ان احنا في الاداري هنا احنا بندكك سلك كاميرات بحيث ان العميل عايز يركب كاميرات بيشتغل على الكاميرات. جينا مثلا هنشرح بقى لحضراتكم احنا عملنا ايه في الشقه. بدانا بالسقف. احنا عملنا هنا في الريسبشن سقف فلات بسيط عشان نوزع فيه اضاءتنا. عملنا اضاءه رئيسيه واضاءه ثانويه بحيث ان انا يبقى عندي تحكمات في الاضاءه براحتي، زي مثلا ان انا هنا ممكن اشتغل على الكومباكات بس اطفي الليد بروفايل خالص، يبقى انا عندي اضاءه الكومباكات دي هي اللي منوره لي الريسبشن بالكامل، والاضاءه زي ما حضراتكم شايفينها كويس. وبقى عندي كمان جزء في السبوتات ان انا اقدر اقيد السبوتات دي مع الكومباكات كمان، فيديني شغل واضاءه كويسه. وممكن انا حابب ان انا اشتغل اضاءه الليد بروفايل بس لوحدها، فهشتغل اضاءه الليد بروفايل لوحدها. ممكن اعيد جنب وممكن اعيد الجنبين مع بعض يبقوا ادوني اضاءه برضه في الريسبشن، بقى الشكل عندي كويس جدا. طبعا وفي هيدن لايت هنا ده معمول على الجنبين بتوع الريسبشن بحيث ان احنا برضه نميزها بشكل جميل وبسيط وكويس. لما جينا اخترنا السيراميك فاخترنا بلاطه 60 في 60 قطعيه ليزر، بلاطه اقتصاديه جدا وجميله زي ما حضراتكم شايفين، في نفس الوقت مش غاليه قوي عشان ما ترفعليش تكلفه الشقه، لان الشقه احنا عاملينها بتكلفه بسيطه عشان انتوا حضراتكم عارفين الاسعار. جينا في الريسبشن فحبينا ان احنا نميزه شويه عن باقي الغرف، فعملنا فيه جنبين ديكورين جميل جدا وبساط، وفي نفس الوقت مش تكلفه عاليه، تكلفه بسيطه جدا. عملنا فيه الجنب الجميل ده زي ما حضراتكم شايفين، جنب ديكوري عشوائي مميز قوي قوي وجديد ومش متواجد في حتت كتير او في شغل كتير ممكن حضرتك تشوفه او نظهره اكتر. حاولنا ان احنا نغمقه شويه في الدهان بتاعنا، وبرده مش غامق قوي لان المساحه عندي مش واسعه، فما كانش هينفع ان انا اغمقه قوي، كان هيديني مساحه ضيقه شويه. فطبعا غمقناه سنه بسيطه عن اللون بتاعنا. اللون بتاعنا ده بريز 100%، يعني صبغه كامله. تمام. طبعا من شركه معروفه مش هنتكلم عنها. طبعا جينا في بند الالموتال، فاشتغلنا الموتال نوعيه نظيفه جدا، ده الموتال مش يو بي في سي، وطبعا عملناه عاكس وعاكس شفاف بحيث ان هو يديني منظر كويس. الزوايا برضو ده اداري معرض لخبطات، معرض لحكات كتير، فاحنا حاولنا ان احنا نحمي الزوايا بتاعتنا بالزاويه الستانلس الجولد دي، وكمان عشان تديني منظر فخلينا ان كل الزوايا بتاع الريسبشن هنا عليها الستانلس الجولد ده بيرد على بعضه منه.
زي ما قلنا احنا عملنا الجنب التاني في الريسبشن، فحبينا نرد عليه بنفس الجنب بحيث ان احنا نبقى مميزين شويه. الريسبشن بتاعنا يبقى فيه جناب ديكوريه جميله قوي. ممكن اي حد هيتم يعني الساكن او المستاجر بتاع المكان ده هيحط فيه اللوجوهات بتاعه، هيبقى الشكل العام جميل جدا جديد في نفس الوقت. تعالوا بقى نفرجكم على باقي الغرف، نوريكم بقى الغرف. احنا برضو حبينا ان احنا طبعا نأسس مكان للشاشة، ده بتأسس في كل غرفة بحيث ان يبقى موجود شاشة في الريسبشن في الغرف في كل حاجة. طبعا برضو طبعا الشقة بتاعتنا فيها طرقة على شكل حرف ال، فاحنا حبينا ان احنا نميز الطرقة اللي ظاهرة من الريسبشن بتاعي، فعملناها برضو السقف بتاعها فلات. عملنا فيها بعض الليد بروفايل شبيه بالشكل بتاع الريسبشن مع الكومباكت برضه عشان يديني اضاءة عالية. وزي ما قلنا انا سهل ان انا اتحكم في اضاءة هنا. الكومباكت فصل بقى عندي الليد بروفايل بس هو الاضاءه الرئيسيه، او هنا الكومباكت بس هو الاضاءه الرئيسيه، وممكن اتحكم في الاثنين. وطبعا زي ما حضراتكم عارفين احنا بنعمل لوحتين، لوحه للتيار الخفيف ولوحه للكهرباء العاديه التيار العادي. طبعا هنا كانت اداري فعملنا لوحه صغيره كده للتيار الخفيف برضه عشان تديني منظر كويس في نفس الوقت، ما يبقاش التكلفه عاليه. ما هنا اشتغلنا في الابواب بقى، هنبدا نتكلم عن ابواب الغرف. اشتغلنا في الابواب ده ابواب تركي. الابواب دي ابواب مميزه جدا، خامتها عاليه جدا، البارود بتاعها عاليه، اكسسوارها مميز قوي. طبعا اختيار اللون ده كان اختيار لون عميل، هو اختيار مميز جدا ووفق في اختياره. هنبدا بقى نشرح لكم الغرف. طبعا هنا في الغرف كنا حابين نعمل حاجه بسيطه، غرف بسيطه، غرف اداري. فطبعا اسسنا الكهرباء، اشتغلنا في الالوميتال زي ما قلنا كل واحد. في السقف بتاعنا هنا عملنا السقف. طبعا نسينا ان احنا نقول ان احنا شغلنا كله بنعمل السقف كله لون واحد، لون ابيض مط. ده هتلاقيه في معظم شغلنا، يكاد يكون في كل شغلنا، لان اللون الابيض المط بيديني وسع، وتاني حاجه بيظهر الاضاءه بتاعي. طبعا احنا هنا عملنا بلاطه كده داير مقدور، بلاطه جبسيه وزعنا فيها اضاءتنا. يبقى انا عندي اضاءه سبوتات، اضاءه كومباكات، اضاءه عندي كويسه جدا في الغرفه. طبعا الكومباكات دي ثلاثه حركه، تديني ابيض، تديني ورم، تديني ثلجي، الدنيا تبقى جميله. وطبعا الحيطان زي ما قلنا كل حيطان الشقه نفس اللون، ده درجه البريز. بس هنوريكم بقيه الغرفه. طبعا برضه عشان ما ننساش قلنا ان احنا مؤسسين تكييفات في كل الغرف، في شاشه في كل غرفه، الدنيا جميله نفس البلاطه. هنبدا نعرض لكم الغرف الاخرى والحمام والمطبخ بتاعنا. طبعا احنا ورينا لحضراتكم اول غرفه، هنبدا نكلمكم عن تاني غرفه. الغرفه دي هي الغرفه الكبيره شويه بتاعتنا، فاحنا برضو ما نسيناش جميع يعني نفس التاسيسات نفس الشغل. حبينا ان احنا نعمل الشقه كلها ستايل واحد. طبعا الجبس زي ما قلنا بلاطه بسيطه وزعنا فيها سبوتاتنا الثلاثه حركه، برضو كومباكات. احنا مش عايزين نعيد يعني المشاهد ما يملش. طبعا الالوميتال بتاعنا واحد نفس الزجاج العاكس. هنا بس في الغرفه دي احنا ميزناها بحاجه بسيطه خالص، ان احنا عملنا تاسيسات صرف وتغذيه وكهرباء في الارضيات، بحيث ان انا اقدر استخدمهم في اي جهاز اي حاجه هيبقى ليه كهرباء من الارض، هيبقى محتاج ميه محتاج صرف، كله هيبقى متاح عندي. وبدل المكان احنا استغلينا مكانين بحيث ان احنا اقدر اوزع فرشي بحريه تامه. وطبعا زي ما قلنا في باقي الغرف تاسيس التكييفات، تاسيس الكهرباء، الشاشه موجوده في كل الغرف، كله زي بعض. وطبعا ما نسيناش ان احنا قلنا الجبس احنا بنعمل فيه بيت ستاره عشان يبقى الدنيا كويسه ومميزه. الغرفه الثالثه بتاعتنا طبعا هنا ده بقيه الطرقه بتاعتنا، طرقه التوزيع. فاحنا حابين ان احنا ما نخليش اضاءتها عاليه قوي، عملنا بس فيها سبوت بسيط مع السقف بتاعها فلات برضه، حاجه بسيطه برضه في الهادي بتدينا شكل شيك وكويس. وهنا دي الغرفه الثالثه، غرفه كويسه برضه صغيره، خدت نفس ما خدت بقيه الغرف، فيها تاسيس شاشه، فيها التكييف بتاعها، فيها كل حاجه، دهانها نفس اللون. هنتكلم دلوقتي او هنتنقل دلوقتي لجزء المطبخ. في المطبخ بتاعنا احنا بنزود تأسيساتنا شوية، لأن احنا بندور على إن قدام ممكن المطبخ هيبقى فيه إيه. حاليا هو وضع إداري، بس لو العميل حب إن هو يقلبها سكن يبقى عنده متاح تأسيس غسالة، تأسيس كل حاجة، الدنيا تمام. فهتلاقوا المطبخ بتاعنا الكهرباء فيه والعلب متوزعة في كل الجناب. تمام. هنلاقي إن في هنا شباك وفي مكان للشفاط. احنا عملنا التقفيلة الجميلة دي، اللون الجراي مع الرخامة بتاعتها، الجراي في أسود، مع ان الخلاط بتاعنا مع الحله عشان يبقى الوضع اداري. وطبعا التاسيس اللي انا كنت بقول لحضراتكم عليه، تاسيس الغساله موجود. تمام. هندخل دلوقتي
نوريكم الحمام. قبل ما انسى، احنا هنا في السقف بتاعنا حبينا برضو ان احنا نخلي الوضع هادي ولذيذ، وفي نفس الوقت التكلفه تبقى بسيطه. عملنا بس الكورنيش اللي داير ما يدور دي، مع ان احنا عملنا الكومباكت واحد من اول المطبخ كله، ان المطبخ مساحته كويس يعني مش كبيره قوي. هندخل بقى للحمام. قبل ما انسى، وبرضه في جزئية المطبخ، احنا دايما بيفضل ان احنا نختار في المطبخ بلاطة بيضاء في الحوائط سادة خالص. ليه؟ البلاطة البيضاء بتديني، بيبقى معايا متاح ان انا اعمل تقفيلة اي لون، في نفس الوقت هيبقى الشكل العام شكل كويس، لان التقفيلة هي اكتر حاجة بتظهر المطبخ. فانا لو عملت اي لون في السيراميك، هيبقى مضطر ان انا اعمل التقفيلة على حسب اللون ده. انما لو انا ما عنديش خيار نهائي للون ده، فانا يفضل ان انا اعمله ابيض، يمشي معاه جميع الالوان. اي لون انا عملته في التقفيله، سواء جراي سواء اسود سواء اي لون بيج، اي حاجه هتمشي مع الابيض وهتبقى في نفس الوقت كويس. طبعا البلاطه دي بيضه ساده خالص، بلاطه اقتصاديه هاديه، الدنيا جميله. طبعا احنا بنركبها بشكل مميز، وعندنا تفاصيل كتير في التركيب، ان احنا ما بنركبش زوايا يعني هنا مثلا عندي كاميرا ساقطه، في ناس كتير تركب هنا زوايا بلاستيك، احنا لا، بنشطف زاويه 45 سيراميك، يطلع شكل مميز، شكل جميل، الفينش بتاعه مظبوط. كذلك هنا ده عمود الشطف يطلع بالطريقه دي، يديني كله التسليك، يبقى العين مرتاحه وهي شايفاه الدنيا كويسه، وانا مركب زاويه وانا مركب اي حاجه، والدنيا مميزه قوي. هندخل برضو في الحمام. الحمام بقى برضو احنا حابين ان احنا نخليه مش مختلف قوي، بس حابين نميزه شويه عن المطبخ، جبنا له بلاطه بيضاء عشان المكان ضيق شويه، فيحسسني بالوسع. فيها عرق جراي كده جميل. كذلك بلاطه الارضيه نفس الحوار، فيها ابيض، فيها نفس العرق الجراي، عشان يبقوا مسلمين بعض. طبعا اشتغلنا هنا قعدة عادية جميلة جدا من ماركة مميزة، على فكرة الماركة بتاعتها كويسة، الخلاطات بتاعتنا كويسة جدا. كذلك ده الحوض، القعدة نفس الحوار، حاجة في الهادي. وطبعا في تأسيساتنا احنا في السباكة، عملنا السخان هنا، عملنا برضو تأسيس غسالة هنا، بحيث إن هو لو حب يحط غسال، ولو حبينا ننقل الحوض في المكان اللي جنب الباب ده يتنقل، يبقى كويس جدا. وطبعا هنا عاملين دش ومؤسسين كمان لبانيو، بحيث إن احنا لو هنشتغل على بانيو. وطبعا هنا في الالموتال بتاعنا حبينا ان احنا نخلي لون الالموتال ابيض، بحيث ان هو يبقى ماشي معايا مع البلاطه الموجوده. وطبعا في السقف زي ما قلنا، احنا عملناه زي سقف المطبخ بالظبط، عملناها كورنيشه بسيطه كده مع كومباكت واحد. وهنا عشان قطعتين المطبخ، قفلنا السقف التاني جبس برضه، وعملنا له فيه سبوت جميل، بحيث ان اللي داخل من بره يبقى عنده اضاءه هاديه في الاول عما يوصل للمفاتيح بتاعه. طبعا احنا كده شرحنا لكم كل التفاصيل. اختيار المرايه دي عشان ما ننساش، اختيار المرايه دي اختيار برضه مرايه مميزه مع نفس الديكورات اللي ماشيه معايا في الحمام، عشان يبقى كله ستايل واحد، الدنيا كلها تبقى رابطه ببعضها. برضه هنا نفس ما قلنا، شطف الزاويه ال 45 في السيراميك، عشان يبقى تركيبه مميز وجميل. طبعا كده انتوا حضراتكم شفتوا الشقه بتاعتنا، شقه اداري بسيطه، تكلفه قليله، ما عليناش اول التكلفه. باذن الله لما الشقه دي يتم فرشها ممكن نصورها لحضراتكم برضو تشوفوها. يعني حاولنا ان احنا نشرح بعض التفاصيل البسيطه كده في السريع، برضو عشان حضراتكم ما تملوش معانا من الكلام من الشرح الكتير. بس هستنى بقى ان انتم ما تنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب للقناه بتاعتنا، عشان باذن الله نكبر بيكم. وشكرا.